الخط العربي هو إحدى الفنون عند العرب والدول الإسلامية، وتطور على عدد من السنين حتى وصل لاستعماله بالطوابع البريدية. الخط العربي تطور لأنه إحدى الفنون اللي كانت مسموحة أثناء العهد الإسلامي. بالدول الأوروبية وخصوصا بالديانة المسيحية، المسيح هو ركيزة الديانة المسيحية، فإذا اتطورت الفنون بأوروبا تتركز على تطوير رسم الإنسان وتحسينه. ولكن بالإسلام الركيزة الأساسية هي الكلمة، أو بالأحرى هي المصحف أو القرآن. لهذا السبب اتطورت الفنون تتحسن طريقة كتابة ونقل القرآن. الخط العربي مشتق من الخط الأرامي، ومرق بعدة مراحل تطور حتى وصل للخطوط يلي بنعرفها اليوم. الخط العربي مقسم لست خطوط أو ست أقلام، وهيدي الأقلام اجت تدريجيا وبالترتيب. من هيدي الخطوط بينشأ منها كل الأنماط، وأول قلم هو الخط الكوفي. اسمه الخط الكوفي لأنه نشأ بمنطقة الكوفة بالعراق قبل ما تنشأ مدينة الكوفة، وكان يستعمل بكتابة المصحف بشكل خاص. الخط الكوفي غير منقط وغير مشكل، بيتميز بالزوايا المستقيمة والدوائر، وبيشمل أكثر من 30 نوع، مثل الكوفي المربع يلي موجود بالطابع اللبناني عن مدينة القدس، أو الكوفي المزخرف مثل طابع من دولة قطر لابن الهيثم، الكوفي القيراوي يلي موجود على طابع من تونس. الخط الكوفي عادة بيعطي إحساس بالتراث والكتابة التاريخية. من بعدها تم تطوير الخط العربي تنوصل لخط النسخ، وهذا الخط كان يستعمل بنسخ الكتب وخصوصي المصحف. هذا الخط نشأ بالعهد العثماني. الإبداع وأسس الخط النسخ وضعها ابن مقلة أواخر القرن التاسع ميلادي. خط النسخ بحقق التوازن بين الوضوح وإبراز جمالية الحروف. خط النسخ اتطور مع الوقت لخط الثلث، وهو من الخطوط العربية الستة. هو من أصعب الخطوط العربية وقواعدها حتى كمان ابن مقلة. خط الثلث جاي اسمه من تخن القلم يلي كان ينكتب فيه الخط العربي. كان القلم تخنه 18 شعرة من الحصان، فلما قسموها لتلتين عملوا خط اسمه الثلثين، واستعملوا ساعتها 12 شعرة. بعدين أخذوا تلتين الشعرات وتركوا ثلث من هيدي الشعرات، واستعملوا ساعتها 8 شعرات، وسموه للخط خط الثلث. هيدا الخط بالرغم من انه بيضحي بسهولة القراءة، يستعمل لإبراز فخامة الشيء المكتوب. ومنشوف هيدا المثل مثل طابع لبنان لجامعة الدول العربية، أو طابع الولايات المتحدة يلي كتب عليها عيد مبارك أو عيدكم مبارك، أو حتى الطابع التركي يلي استعمل خط الثلث لكتابة اللغة التركية. ومنشوف هون مكتوب تركية جمهورية بوستالاري. ومنلاحظ بقواعد خط النسخ وخط الثلث الفرق بالكتابة. مثلا حرف الألف طوله 5 نقاط بخط النسخ مقابل 7 نقط بخط الثلث. حرف الباء 5 نقط أفقي بنقطتين عمودي مقابل 6 نقط أفقي وقاعدة خاصة عمودية. بالرغم من سهولة كتابة خط النسخ، نشأ خط مصغر اسمه خط الرقعة نسبة للرقع الورق يلي كان ينكتب عليها. وضعت قواعد الخط على يد ممتاز بيك على عهد السلطان عبد المجيد خان سنة 1863. هذا الخط يستعمل بالكتابات اليومية. استعماله بيكون عادة محل ما بدنا سهولة للقراءة أهم من القيمة الفنية. القلم الخامس بالخط العربي هو الخط الديواني. نشأ هيدا الخط لكتابة المراسلات السلطانية، وسمي هيدا الخط بالديواني نسبة لديوان السلطان، وخصوصا انه كان يستعمل بكتابة اوامر الديوان. قواعده وضعت بالقرن ال13 على يد ابراهيم منيف بعهد السلطان محمد الفاتح. من الناحية الفنية خط الديواني بيتميز بحروفه الدائرية المتداخلة. استعماله بيوحي بلغة شاعرية رومانسية وبيضيف فخامة للكلمة. القلم السادس وآخر الخطوط هو القلم الفارسي، وهذا قلم نشأ ببلاد فارس
هيدا الخط نشأ خصوصي للتعليق على الآيات القرآنية. لهيدا السبب اسم تاني من اسم الخط الفارسي هو خط التعليق. بلش يبين أول شي بالقرن الثالث عشر ميلادي، والخط الفارسي مستخلص من خط النسخ. هو خط منقط بس ما بيتحمل التشكيل. على رغم اختلافه مع خط الرقعة، صار من أكثر الخطوط بالعالم كتابة، ويستعمل بعدة دول مش بس ببلاد فارس. وآخر نمط من الخط اللي رح نحكي عنه هو شكل من أشكال خط الثلث، وهي طغراء السلطان أو الطغرة. الطغرة بتشكل ختم أو إمضاء السلطان، وهي كانت تنرسم وما بتنطبع على الصك. الطغرة إلى شكل وعناصر ثابتة. أول عنصر هو ساري أو السرة، وهي القاعدة المؤلفة من اسم السلطان، بينضاف عليها لقب خان، بينضاف عليه من بعدها اسم الأب. القوسين يلي على جهة اليسار اسمهم البيضة، عادة بتكون امتداد للأحرف الموجودة باسم السلطان بس مش دائما. البيضة بترمز للبحرين، البيضة الصغرى هي البحر الأسود، والبيضة الكبرى هي البحر المتوسط. بداخل البيضة في كلمة دائما، من بعدها في عنا 3 طوغ أو سارية العلم، ممكن انه تمثل امتداد للأحرف ألف لام أو الطاء، بس ممكن كمان تكون للشكل وهي بترمز للاستقلال والشموخ. من كل سارية بينزل علم أو زلفة، والعلم مع السارية ميلين إلى اليسار وبيرمز الهبوب الريح من الشرق إلى الغرب. وأخيرا الحنسر أو العنصر، وبيرمز للسيف رمز القوة والجبروت. مثل على الطغرة هي طغرة السلطان عبد العزيز الأول، وبتتقسم بهيدي الطريقة: عبد العزيز خان بن محمود مظفر دائما. جزء مظفر دائما لازم عطول يكون موجود بالطغرة، وهي بتجي مثل دعاء للسلطان انه عطول يكون منتصر. في عدة طوابع عليها الطغرة، منها من السلطنة العثمانية وبعدين تركيا، وفي طوابع من المملكة العربية السعودية باسم الملك عبد العزيز بن عبد الرحمن آل سعود. وعلى جنب الطغرة ملخص كتب بخط الثلث مكتوب آل سعود. مع مرور الوقت وتقدم تقنيات الطباعة والتكنولوجيا والمعلوماتية، انتقل استعمال الخط العربي الخطوط الستة لا استعمال خطوط طباعة باللغة العربية، وصارت تستعمل على الطوابع. بالرغم من انها اوضح للقراءة، العنصر الفني فقد، وممكن كتير يكون هيدا الثمن يلي مندفعه للتطور. نتمنى تكون عجبتكم هيدي الحلقة عن الخط العربي. منشوفكم المرة الجاي بفيديو جديد ومعلومات جديدة. إذا حبيتوا تدعموا هيدي القناة، نتمنى إنكم تشتركوا وتحطوا لنا لايك على الفيديو.